السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا ديما بخير. بالنسبة للفوقيه ديال 1000 ريال فيها اللوينات ناضيين، فيها العدد، فيها ال quantité، داكشي ناضي. بالنسبة للوينات ديالها الاخوان كاين بزاف د اللوان. هادو راه تبارك الله شحال هنا عندك؟ 2، 4، 6، 8، 10، 12، 14، 16، 18، 20. هادو راه غير 20 لون، اما هي راه فيها اكثر من 60 لون الاخوان. يعني كيكون فيها البيض بحال هكا وبالسفيفه مبدله، الحمر، الخضر، ال orange، الى اخره. وكتلقى الخدمة فيها بحال هكا، الحمر بالحمار، ال bleu marine بال bleu marine، bleu ciel بال bleu ciel، فهمتي؟ هذه بالنسبة للفوقيه كاملة ديال 50 درهم الاخوان. يعني العدد موجود، ال quantité موجوده، واخا يعني العيد الصغير داز، دابا العيد الكبير. هي كتخدم العام كامل. اللوينات كتلقى فيها اللوينات كاملين، كتلقى فيها les tailles كاملين، العدد اللي بغيتو، quantité اللي بغيتو الاخوان. الضريبات ناضيين بحال هكا. عاوتاني كتمشي بحال هكا، الابيض كيمشي بالصفر بحال بالطريزه صفراء، ولا كيمشي بالطريزه زرق ملاكي، ولا بال grenat، ولا البيض بالبيض، ولا بالكحل. هي كتمشي بحال هكا. هذه راه ماشي ديال 1000 ريال، ديال 130 درهم هذه، بالسروال ديالها بكل شيء، ولكن هي كتمشي تقريبا بحال هكا. هذه راه دايرة ب 130 درهم الاخوان، ولكن بالسروال ديالها بكل شيء. هذه الطرزه يعني ما غاديش بالسفيف، هذه راه غادي كلها طرزه باش نكونوا واضحين. بالنسبة للفوقيه راه موجودة ال quantité، العدد اللي بغيتو الاخوان، داك الشيء ناضي، الله يسخر. وبالنسبة للناس اللي كيسولونا على حساب الجبادور الصغير، ها هو تا هو ب 1000 ريال الاخوان. يعني فيه اللوينات، كاين هاد اللوين في الكحل، كاين هاد اللوين في الصفر، كاين هاد اللوين هذا في ال grenat، وكاين هاد اللوين هذا في ال bleu ciel وال bleu marine والكحل. يعني كاين اللوينات فيها ناضين، خدمة نقيه. وهاد اللوين هذا انت الكحل بالذهبي، وهاد اللوين هذا. العدد موجود، ال quantité موجوده. عاوتاني الفوقيات كاين اللي كيبغيها مشرطه بحال هكا، هاد راه رجاليين الاخوان. المهم العدد اللي بغيتو راه كاين، ال quantité اللي بغيتو راه كاينه. البلغه حتى شي واحد اللي بغى شي حاجة في البلغه راه كاينه. مرحبا بكم وتحياتي لكم كاملين. وما تنساوش شي تعليق زوين، ما تنساوش ال like، ما تنساوش ال partage. المهم الفوقية ديال 1000 ريال موجوده. تحياتي لكم كاملين، الله يسخر والله يجيب التيسير.